والله كل يوم تحيا فيه، تستيقظ فيه من نومك، تفتح عينك فيه، تقول الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. والله هذا اليوم أعظم نعمة من الله تعالى عليك بعد نعمة الإسلام، أن الله تعالى أمد لك في عمرك، أعطاك حياة جديدة، يوما جديدا تعبد الله فيه، تتوب إلى الله تعالى فيه، تراجع فيه نفسك، تستعد فيه للقاء ربك. فكيف إذا عمرك سنوات وسنوات، أقام عليك حجته، ليس لك حجة أمام الله تعالى. كما جاء في الحديث: أعذر الله تعالى إلى امرئ بلغه إلى 60 سنة وأنت تعيش في الدنيا، ماذا فعلت؟ أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر؟ يعني أولم نعمركم عمرا فيه فسحة للتذكر، ما يتذكر فيه من تذكر؟ وجاءكم النذير، ماذا بقي لك؟